Bonsoir، ان شاء الله تكونوا راكم ça va وصحتكم تكون ça va. انايا مازال ما كملتش maquillage parce que عندي tournage، il est 11h30. مزية بناتي راهم عند ماما، sinon ما على باليش كاع كيفاش كنت راح ندير. كيما قلت لكم، غدوه ان شاء الله انا رايحة للسطيف، ان شاء الله غدوه، parce que كاين l'ouverture تاع le centre commercial بوبايا. بوبايا اللي كيما تعرفوا عنده هنايا، عنده في Oran، ils sont très très connus. Donc راح نفتحوا un grand centre commercial فيه الحوايج، فيه الزرابه، فيه كل حاجة تقدروا تلقاوها. C'est un centre commercial كبير بزاف بزاف. Donc غدوه ان شاء الله تكون l'ouverture ديالو، راح نكونوا تما حنايا à partir de 21h30. Il y aura ان شاء الله beaucoup de surprises ليكم ولينا ان شاء الله. Je vous dis à demain. واني مع شوشو. Hi. Ça va شوشو؟ هادي شوشو دارت لي الميك اب. كيما قلت لكم، غدوه ان شاء الله restez branchés toute la journée، حنوري لكم كامل la journée. De toute façon ما نكونش وحدي، تكون معايا رجيل، نهله، ايمان صحراوي، تكون normalement فيري بيوتي، يكونوا normalement beaucoup d'invités و y aura beaucoup de surprises bien sûr. هاد l'événement كامل راح يكون organisé من la boîte de production تاع ايمان صحراوي. Donc je vous dis à demain ان شاء الله، restez branchés. صباح الخير، صباح الورد والياسمين، جمعة مباركة. الحمد لله هذا ولحقنا للسطيف، لحقنا بخير الحمد لله. Alors كانت واحد الشتا في الطريق، ربي سترنا، الحمد لله لحقنا بخير وعلى خير. انا مازال ما رقدتش، اي قريب الوحدة وانا مازال ما غمضتش عيني من البارح الصباح. كان عندي tournage، كملت tournage على 7:15، le temps اللي رحت جبت ma valise اني جيت للسطيف. نعاود نفكركم بلي اليوم ان شاء الله كاين l'ouverture تاع le centre commercial بوبايا à 21h30 ان شاء الله. Soyez nombreux parce que كاين بزاف les cadeaux، كاين بزاف les tombolas، كاين beaucoup de belles surprises qui vous attendent bien sûr. وكاينه انا، كاينه فيري، كاينه ايمان صحراوي، وكاينه مايا رجيل تاني، et plein d'autres surprises bien sûr. كاينه نهله aussi normalement. Donc ارواحوا، رانا نستناو فيكم. صحة فطوركم، انا راح نرقد شوية.